عندما تنضج سيقل الأصدقاء وسيكثر المعارف، سيقل الباقون ويكثر العابرون، وستحمي خصوصية حياتك كأغلى ما تملك لكي لا يفسدها فضول الآخرين. عندما تنضج ستنتبه لألوان الأشياء أكثر من علاماتها التجارية، ستفضل التأمل في الغيم أكثر من التأمل في وجوه الكثيرين، ستترك الجدال حتى لو كنت متأكد من رأيك، بل أن الأغرب من ذلك أنك ستفقد يقينك بكثير من المسلمات، ومع ذلك لن يزعجك ذلك كثيرا. سيسعدك هطول المطر أكثر من سعادتك بالسيارة الجديدة، وسيمتعك الحديث مع الغرباء بقدر الذي كنت تخشاه سابقا. عندما تنضج ستعامل مدينتك كسائح يزورها لأول مرة، وستفرح بالشجر الذي يحركه الهواء، وستمشي طويلا حتى تنسى من أين بدأت. عندما تنضج ستسامح أكثر، ستضحك دون حذر، ستبكي بلا اعتبار لمن يراقبونك أو يتابعونك. العمر مجرد رقم، بينما النضج اختيار.